عليكم عزو الفلاوين، مرحبا يسوان. ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير وفي صحه جيده. دونك جيسبر هاد الخطره ما طولتش عليكم وجي في تو لو بوسيبل باش ندير لكم ان فيديو واحده اخرى. ما حبيتش يعني نطول. دونك لا فيديو اللي خيرت لكم اليوم ان شاء الله تعجبكم. وجبتها لكم يعني كل يوم ودائما مع حلول هذه السنة الجديدة، وإن شاء الله يا ربي تلقانا في صحة جيدة، وإن شاء الله يا ربي نجوزوها خير من العام اللي فات، وإن شاء الله يا ربي تاني يرفع لنا هذا البلاء. قولوا آمين. إذا هذه هي دونك خيرت لكم وصفة خفيفة وظريفة اللي هما لي بتي فور. كنت ديجا درت لكم عليها ان فيديو، مي هاد الخطرة جبت لكم ان نوتر غوسيت، يعني ماشي مختلفة تماما كما الأولى، مي اون غوسيت اقتصادية ما فيهاش يعني مكونات صعاب. يعني هاد المكونات تاعها في متناول الجميع ونستخدموهم يوميا في الدار. دونك هاد لي بتي فور هادوما حبيت ندير لكم بهم بليزيور موديل، ونديروهم بيان سور ميني يعني يجوا صغار، ملاح واحد يقدمهم هكذا في المناسبات، ولا ديروهم دون دي بتيت بواط او فخير باغ اكزومبل. يعني راح ندير لكم ان بتيت ايشانتيون وتشوفوه في اخر الفيديو. اذا واش يلزمنا باش نديرو هاد لي بتي فور؟ اليكم اذا المقادير التاليه. واش يلزمنا باش نديرو هاد لي غاتو؟ عندكم هنايا 600 غرام تاع فرينه توتوزاج، 300 غرام تاع لو سكر غلاس، 500 غرام تاع لا مارغرين، وعندكم هنايا ان بو دو مايزينا، واحد 150 غرام تاع مايزينا، 100 غرام تاع حليب و 3 حبات بيض. دونك هنا الحاجه الاولى اللي نبداو بها بيان سور نديرو لا مارغرين ونديرو لو سكر غلاس انصامبل دون لو بول ا بيتران، نخلوهم يدوروا ويتخلطوا بيان كوم يلفو حتى ترجع لنا كوم اون كريم، يعني تشبه شويه لا كريم او بور. دونك هذه هي الحاجه الاولى اللي نديروها، وماذا بكم تخلوه يدور بيان لو بيتران ان بوبري واحد هكذاك 6 ا 7 مينوت، ترجع لكم فريمون كوم اون كريم وتجيكم طريه ما تجيكمش يابسه، باسكو لا خليتوها يابسه وما تخلطوهاش بزاف بلو بيتران دونك لاباري تاعكم يعني لا بات تاعكم تجيكم شويه يابسه وما تجوز لكمش فاسيلمون في لابوش ادوي. دونك هاي كيفاش ترجع لكم كوم اون كريم. فوالا. دونك واش نزيدو لي زو. دونك هاد لي زو هادو نديروهم ان بار ان، ونخلو لو بيتران تاعنا يدور حتى يخلصونا كامل لا كونتيتي تاع لي زو. دونك واش نزيدو الحليب. دونك نديرو كامل هذيك لا كونتيتي تاع الحليب ونخلو لو بيتران تاعنا يدور. مي افون كي تشوفوا يعني لا مارغرين سقت لكم كامل في لا باغوا تاع لو بول، ماذا بكم تركليوه كامل افيك اون سباتول ولا افيك اون ماريز. دونك تنحيو كامل هذيك لا مارغرين اللي لاصقه في لو بور تاع لو بول باش يتخلط لكم بيان لو ميلونج وترجع لكم كوم فريمون كوم اون كريم. ومن بعد نزيدو لي زوتر انغريديون. دونك كيما راكم تشوفوا هاي ليك اشاك فوا كي نديرو ان انغريديون الا تخلوها مليح الدور باش تجيكم هذيك لا بات هذيك تجيكم خفيفه. دونك واش نزيدو لا فارين، ونزيدو اوسي لا فيكول دو مايس اللي هي لا مايزينا، ونخلوهم يدوروا مع بعض حتى تتخلط بيان كوم يلفو لا بات ديالنا. نخلوها يعني حوالي واحد 2 ا 3 مينوت يتخلطوا بيان كوم يلفو. في الاول ديروها في لا فيتيس مينيمال سينو ديك لا فارين كامل طرشكم، ومن بعد نتعليو شويه وتقويو شويه لا فيتيس تاعكم او ماكسيمال. دونك تخلوها دور ا بوبري 2 ا 3 مينوت بيان كوم يلفو، ونحبسوا لو بيتران تاعنا و لوطر بات بيان سور تكون واجده. دونك فوالا تتحصلوا على نباغي كيما هادي دونك ما يليقش تجيكم يابسه، تجيكم شغل طريه. ونبداو دوكا نفاصونيو لي غاتو ديالنا. اذا اخواتي بعد ما خلطنا كامل لي زانغريديون في لو بول ديالنا كيما راكم تشوفوا حصلنا على ان ميلونج كيما هذا. دونك يجيكم فريمون شويه يتلاصق ويجيكم طري.
دونك الا تخلو مليح ضربوا لو بيتر نتاعكم باش ما تجيكمش يابسه وتجوز لكم فاسيلمون في لابوش ادوي. دونك انا رايحه ندير لكم دي موديل بها. الوغ واش نديرو باغ اكزومبل، ندير لكم شويه ان موديل افيك ميلونجي افيك ان بو دو كاكاو، يعني نديرو ان بو دو بات بلانش ونحكمو شويه تاع اون اوتر بات تاني نزيدو لها شويه تاع لو كاكاو ونخلطوهم مع بعض، يعني يجي لا كولور تاعو يجي شويه مبوشتي. فوالا اي شويه نديروه تاني افيك دو كولون روج. اون اوتر سورت تاني نديروها افيك دي بيبيت او شوكولا. اون اوتر سورت نديروها افيك دي نوا ولا مع المكسرات واش عندكم نتوما في الدار، اللوز، الكاوكاو، البيستاش، الجوز، يعني واش عندكم نتوما في الدار تخلطوه في لاباط. تقدروا تنوعوا تاني نتوما من عندكم. بون البروميير موديل اللي راح نوريه لكم كوم دي بتي فور اللي كنا نديروهم من قبل. تلقى لكم اندوي بيان سور ادون كوم سا، هاي نقدمها لكم شويه في الكاميرا. دونك تجيكم اندوي هكذايا، ما تجيكمش سامبل فيها شويه سنان، يقولوا لها اندوي ايطوال. دونك ان بوش ادوي كوم سا، ولا عندكم اون جوتاب ديروا اون جوتاب، مي دو بريفيرونس تكون هكذا تاع قماش باش ما تتقطع لكمش. الوغ ندخلوا لا دوي ديالنا لداخل هذيك. مي هاد لي بتي فور رايح نوريهم لكم دوكا، ما نديروهمش دو باغ دو، يعني رايحين نديروهم انديفيدويال، نديرو هكا وحده نديروها وحدها، ما نلصقوش زوج بزوج كيطيبو. دونك نديرو ان بو دو بات ايسي، فوالا. هذيك دونك كيما راكم تشوفوا على الصوره، بيان سور نديرو لا بلاك باش لا في تاعنا ما تتحركش. هكذا نديرو شويه الداخل هكذا، وفي لا في تاعنا اللي عندها فور فونتيلي، هذيك المروحه هذيك اللي جايه داخل الفور ما تطير لهاش لا في، باسكو لو كان طيرها لها رايحه كامل ديفورمي لها كامل لي بتي فور ديالها. دونك دو بريفيرونس on fait un peu de pâte à l'intérieur يعني en dessous de la feuille باش لا feuille تاعنا ما تتحركش. دونك نبداو نديرو les gouttes, ce qu'on appelle des gouttes. Donc on fait juste comme ça. هايليك كيفاش تجيكم. فوالا نزيدو يطيبو نرمدوهم داخل لو شوكولا، يعني راح نوريكم من بعد لا فينيسيون كيفاش رايحين نديروهم. فوالا تبعدوهم غير شويه ماشي بزاف، باسكو رايحين يتحركوا ليجيرمون في الطياب. فوالا كيفاش يجوكم هايليك. دونك نكملو كامل هاد لي بلاطو هايليك. دونك هذا سي لو بروميير موديل. فوالا نروحو نجوزو دوكا نديرو لو دوزيام. دونك لو دوزيام موديل نديروهم كوم دي بوشيت، ونديروهم شويه من الفوق، شويه اللوز ولا شويه تاع ليمبا ولا شويه تاع البيستاش ولا شويه تاع الكاوكاو، يعني كل اخت واش عندها في الدار ديرو. تقدر تعوضوا بالجنجلان، تقدر تعوضوا بالنوت كوكو، يعني واش عندكم نتوما ديروه في الدار. دونك نديرو دي بيشات يكونوا صغار بيان سور ماشي طوال بزاف. هاوليك يجو هكذا، يجو غير صغار. فوالا فوالا يجوكم هكذا، ديروهم صغار وديروهم اون فينيسيون بيان سور هكذا. دونك يجوكم كامل صغار ويجوكم يعني اون سول تاي. ديروا لا بروميير وتبعوها غير عليها برك. نزيدو هناك فوالا فوالا. دونك هادو واش نديرو لهم، نديرو لهم شويه تاع
تاع لي نوا. جو لي كونكاسي، ندردر عليهم هكذا شويه تاع لي نوا هناك. يعني صدقوني يجوكم فريمون شابين و تري تري بريزونطابل. واحد يبدل شويه، ماشي دائما لي غاتو باتيسري، واحد يبدل شويه. هايليك فوالا كيفاش يجوكم هكذا كما راكم تشوفوا. دونك درت عليهم شويه تاع لي نوا، نديروهم يطيبوا بيان سور. دوكا راح ندوزو لو تروازيام موديل. دونك واش نديرو، ناخدو شويه تاع لاباط بيان سور. هايليك ناخدو شويه فوالا، منديروهاش كاع باسكو مازال مكملناش الموديل ديالنا كما راكم تشوفوا. هايليك نديرو شويه بلي بيبيت او شوكولا كما قلت لكم. دونك ندير شويه تاع لي بيبيت شوكولا داخل باش لاباط تاعي ولا لي بولات تاعي ما يتحلوليش بزاف. رايحه نزيد لهم شويه تاع لا فارين، ماشي بزاف، غير شويه كميه برك، جوست باش لاباط تاعنا تشد روحها في الفوق وما تنتحلش. هاهي دونك نديرو غير شويه هكذا، درت له غير شويه. راكم شفتوا شحال درت؟ ابوبري 2 كويير سوب، ماشي عامرين. فوالا دونك خلطها كامل هكذا. هايليك انا البيت تاعي مانيش حابتها تنتحل بزاف في الفوق، نديرهم دي بتيت بول، يعني يجوني كوم دي ميني كوكيز. ما يجوش بزاف مفتوحين، يجوكم ميم شويه شادين روحتيهم. هايليك نزيد شويه تاع لي بيبيت فوالا، نزيد شويه تاع كميه تاع فرينه، يعني ابوبخي كميه كيما هذه ماشي بزاف، واحد 250 غرام دو بات. نديرو ابوبخي 2 كويير سوب با بلان تاع لا فارين. دونك نروحو فاصونيو هاد لي ميني كوكيز كيما راكم تشوفوا هاوليك. دونك ندير دي بتيت بول ماشي كبار بزاف، ابوبخي وزنو واحد 10 غرام صغاور، يعني لا غروسور تاعها قد ان اوليف باغ اكزومبل. انا ما كبرتهمش بزاف باسكو انا حبيتهم فريمون صغار. دونك لي غاتو تاعنا تاع اليوم الا غيكونوا فريمون ميني، ما يكونوش بزاف كبار. هايليك هادي ديجا نقصلها شويه فوالا، يجوكم هكذا صغار. نزيدو فوالا هاوليك اخواتي كيفاش يجوكم كامل صغار. Donc on va faire le troisième modèle, plutôt le quatrième modèle à poil. Donc on a toujours la pâte. هايليك هكذا. دونك ناخد شويه هنايا منديرش بزاف. دونك جو في لا كولوري افيك دو روج. هايليك نتوما تحبوا ديروا فيغ، تحبوا ديروا بلو ولا يعني واش تحبوا نتوما لي كولور، مي دو بريفيرونس ديروا لو روج يجي شباب يعني سورتو مع هذا العام الجديد. دونك نديرو شويه تاع لو كولور روج دونك يجيكم ابوبري غوز. رايحين نخلطوها شويه افيك بيتيت سباتول بيان سور. هاك فوالا. دونك يرجع لكم شويه غوز، مديروش كولور فونسي. توجور لي غاتو كيما قلت لكم ديروا دي كولور ان بو كلير باش يجوكم شابين.
هناك تحصلوا على هاد اللون روز. تقدروا واش ندير شويه هنايا من لاباط بيضاء هيك، مديروش بزاف، نزيدو هاد لاغوز هادية لداخل، يعني حبيت تجيكم مي اون كولور ان بو ديغرادي، يعني مشتي. فوالا ونخلطوها هكذا مع بعضها بعض. يعني حنا لو بيت ديالنا الى كيبان هاد لو بلون. فوالا خلطوها برك هكذا ليجيرمون وخلوها. دونك هادي راح نديرها دون ان بوتي بلاطو، ومن بعد نديروها في الكونجيلاتور شويه تجمد لكم، بعد نقطعوها دي كاري، وهذوك لي كاري هما اللي نطيبوها. نقدر نخرجها لك. دونك الا لكم ان بوتي مول هكذا جوتابل، ولا عندكم يعني دي مول هكذا اللي تستعملوهم دائما، يكون شويه صغير هكذا. دونك j'ai mis un petit peu de farine في le fond du moule. دونك نفرغوا لو ميلونج تاعنا لداخل كما قلت لكم، الا قعد لكم هكا فيه شويه لو بلون، دونك نديرو الداخل هكذا هاك. جو ميلونج ليجيرمون، بيان سور ندير شويه تاع لا فارين باش ما تلصقليش شويه في يديا، اي جابلاتي هكذايا على كاع هاد لا سيرفاس تاع لو مول. فوالا نزيد شويه تاع فارينه هاوليك. فوالا فوالا كيفاش يجيكم. دونك هذا نديروه شويه يجمد لنا شويه في الكونجيلاتور باش نقدروا نقطعوه دي كاري، ونحيو شاك كاري نستفوه في السنيوه ونطيبوه. نحاولوا كيفاش يجيكم. دونك راح نجوزو لوطخ موديل. دونك ناخذ توجور لا بات هايليك، وهاد الخطره نديروها كامل افيك دو كاكاو. فوالا فوالا هادي هايليك. دونك لو كاكاو بيان سور ماذا بكم تخيروا لو كاكاو اللي يكون فريمون فونسي، ما يكونش كلير، باسكو رايحين نديرو كلير تجيكم لا كولور فريمون كلير. دونك خيروا لو كاكاو يكون فونسي. دونك نديرو كالكو كويير ان بوبري، تقدروا ديروا واحد اونتر 15 à 20 غرام، سا ديبون دانيك لا كونتيتي تاع لا باط اللي ديرو. كيما هادي باغ اكزومبل ندير لها واحد 15 غرام دو كاكاو. فوالا دونك ندير شويه هنايا هكذا كولوري كامل لاباط ديالي هايليك. لا واحد 15 غرام ونخلطها بيان سور، ندمجها كامل مع بعضها بعض. فوالا نحطوها هكذا حتى نتحصلوا على اون كولور شوكولا. دابا غادي تحصلوا على هذه العجينه هايليك. دونك بالكاكاو اللي نزيدو لها راح تتماسك وحدها هكذا. دونك الا تجيكم لا كولور كيما هكذا مارون، دونك نزيد لها شويه تاع لي بيبيت اللي كانوا ديجا بقاو لنا، دونك نزيدهم شويه لداخل ونخلطهم مع بعض هكذا. فوالا نديروها دون ان بلاطو كيما درنا هذيك لا بات غوز اكزاكتومون. دونك اون فا لابلاتير ونديروها شويه في الكونجيلاتور تجبد لنا شويه باش نقطعوها دي بيتي كاري. فوالا
نحطو كامل هادوك لي بيبيت والشوكولا اللي بقاو لنا. هايليك فوالا جو كومي بات هكذا كيما راكم تشوفوا. دونك جو في لابلاطير في البلاطو. دونك ناخدو ان بلاطو هكذا. دونك هذا سي ان جوتون كيما قلت لكم تقدروا تستعملوا لي بلاطو واش عندكم نتوما في الدار. جو فارين ليجيرمون لو فون دو مول ونحط لاباط ديالي داخل. فوالا دونك جو ايسيي دو لابلاطير كامل سور لا سيرفاس. فوالا هذا باش تشوفوا. دونك تجيكم هكذا. دونك اذا اخواتي سيو كيفاش تابلاطيو فوتر بات وتجيكم فريمون او ميم نيفو، ما تجيكم جهه طالعه جهه رقيقه. دونك تجيكم كامل سوا سوا. فوالا دونك نديرها بالكونجيلاتور كي تجمد لي ونقطعها دي كاري. دونك نجوزو نديرو نوتر موديل اوسي. دونك هنايا نحيت شويه تاع لاباط من الشوكولا. دونك خليت شويه بجيه نكمل هاد لاباط اللي عندي. هايلي بيضه يعني الكميه اللي عطيت لكم في هاد لا روسيت تقدر تكون يعني با مال دو بياس جاتو. فوالا دونك نزيد لها برك كميه تاع لا فارين باش تزيد جوست تشد روحها شويه ماشي بزاف هكذا. هايليك دونك ندير حربوش وهادي او شوكولا تاني ندير حربوش. فوالا بودان جو دير هايليك ونخلطوهم مع بعض كيما راكم تشوفوا. هاوليك اي جو تورن يعني جو رول هكذا. فوالا يعني باقي بان لنا لو شوكولا. هاك je vais fariner juste un peu légèrement parce que راهي تتلصق لي شويه sur le plan du travail. Voilà سيو كيفاش يعني تتحصلوا على دي كولور موشتي. تحصلوا على هكذا دي كولور خمسة يعني ميلونجي. دوكا نروحو نديرو دي بتيت بول نقطعوهم يعني قطعوهم عشوائيا ماشي مشروط عليكم يعني توزنوهم ديروهم صغار برك هكذا. فوالا تحكموا وحده شوف كيفاش تجيكم موتي بلون موتي مارون. تحكموهم هكذا تروليوهم اي vous les aplatissez comme ça légèrement يجوكم هكذا كما راكم تشوفوا على الصوره. فوالا دونك نديرهم كامل هكذا. هاوليك je vais les aplatir un peu. Voilà comme des petits biscuits ronds. فوالا نكملهم كامل هكذا. اذا اخواتي هايليك نوتر بات جمدت لنا شويه في الكونجيلاتور. دونك رايحين دوكا نقطعوها دي كاري نوريلكم كيفاه. دونك نحطها هنا هايليك ايسيو دو لا ديبولي نقسموها دي كاري. فوالا كيفاش تجيكم. دونك ناخدو لو تراسور ولا لا بيسيكليت سكون ابل اون بيسيكليت هادي باش تعطينا دي بياس يعني ايدونتيك نطراسيو بها. دونك ناخدو هكذا باغ اكزومبل هايليك نحطو قيس قيس لو كاري ديالنا جوست. فوالا دونك جو تراس نزيد نطراسي منا هاوليك
انا حبيتهم صغار بيان سور، حبيتهمش كبار. جو تراس اوسي فوالا. دونك نزيدو لهم افيك ان كوتو. دونك ناخدو un couteau ou نقطع sur les lignes que j'ai faites. Voilà avec شوفوا يعني كيفاه. فوالا تجيكم هكذا صغار. نديروهم sur une plaque باش يطيبولنا. لو فور بيان سور راني درتو يسخن، درتو 350 دوغري فahrenheit، ومدة طيابهم يعني ما تطولش بزاف. دونك لا دوغي تاعهم تاع طيابهم تكون ما بين ابوبخي 20-25 دقيقة، يعني ما يطولوناش بزاف في الفوق. هايليك كيفاش يجوكم دي بوتي كاري. دونك نروح كامل نستفهم في لابلاك ونديروهم في الفوق يطيبو. دوكا خواتي نروحو نقطعو اللي درناه والشوكولا كيما راكم تشوفو. دونك نغير ديمولي هاوليك نحطو sur le plan du travail. Voilà. يعني يطيحلكم فاسيلمون. بصح لكم نديرو شوية فارين في لو فون تاع لو مول باش ميسخناش. Et bien sûr toujours avec la bicyclette ديالنا. دونك نديرو دي بوتي كاري هاوليك هكذا. دونك جو تراس سلمون، من بعد نعاود نجوز لهم الموس هاوليك، نزيد منها فوالا. جو تراس سلمون. دونك هي كيفاش تراسيو بيها باش يبانو لكم هادوك لي تخي هاوليك. فوالا نزيدو هنا فوالا. دوكا نجوز لهم الموس، نقطعهم دي بتي كوب هكذا. انا يعني ما خليتهمش حتى يولي لي كامل يابس لا بات يابس لي مليح. دونك جوست بردت لي ونشفت لي شويه ونقطعها، يعني تجيني سهله. فوالا هيك. دونك هذا تحصلوا على دي كاري كيما كيما راكم تشوفوا سي دي بوتي كاري. فوالا نديري سي دي كاري دو شوكولا. فوالا دونك هادو كامل راح نستفهم سور اون بلاك ونديرهم في الفوق يطيبوا. اذا خواتي هاهم لي كامل لي غاطو تاعنا كيما راكم تشوفوا هنايا في الصوره طابوا لنا كامل. راكم تشوفوا لي كوكيز كيفاش خرجوا لنا، لي كاري روز، لي غون او شوكولا، لي بتي فور، يعني فريمون جاونا هايلين وطيبهم جا فريمون دوغي. دوك نروحو نرمدوهم لي بتي فور داخل لا باتا كلاسي، واللي ما عندهاش لا باتا كلاسي تقدر تعوضها فيك اون طابلة دو شوكولا وتذوبها وبا ماري ولا او ميكرووند. دونك نرمدو برك لا مواتي تاع لي بتي فور ونخلوهم ينشفوا. دونك راح نكمل كامل هادو اخواتي ونعاود نرجع نقدمهم لكم في صحن التقديم. اذا اخواتي هاهم لي كلاطو ديالنا كيما راكم تشوفوا على الصوره كملناهم. دونك اون ليزا بيان ديكوري، اون ليزا بيان بريزونتي، اطيبهم جانا فريمون بيان دوغي. لي بتي فور درناهم في لا باتا غلاسي، اون ليزا ترومبي جوست ا مواتيي، وكما راكم تشوفوا هنايا درتهم انديفيديوال دونك ما لصقتهمش دو بار دو. الوغ درت لكم تانيك ام بتيت ديمونستراسيون تاع لي غاتو ا اوفرير.
دونك هنايا عندي ان بيتيت بواط، وكيما قلت لكم عندكم بليزيور موديل دو بواط، دونك الوحده والذوق تاع الاخت كيفاش تقدم لي غادو ديالها. اذا هذه هي دونك عجينه واحده ونخرجوا منها بليزيور موديل. دونك سيت اون غوسيت مليحه، واحد يديرها في المناسبات، في الافراح، في راس السنه. دونك هذه هي، نتمنى تكونوا فهمتوا لا غوسيت تاع اليوم، جربوها وعلى بالي رايحين تنجحوا فيها. الاخوات اللي راهم يشوفوا في لا فيديو تاعي بور لا بروميير فوا، نتمنى لهم يعني ابونيو ما شين، وما تنساوش تخلوا لنا لايك. دونك نخليكم في امان الله وحفظه، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر مع وصفه اخرى مع باتي ديليس. اذا نقول لكم تبقاو على خير وتهلاو في رواحكم، وكل عام وانتم بخير.